السلام عليكم الاخوان ديالي، كي راكم؟ زين بخير؟ بغيناكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو هذا. المهم الاخوان ديالي، اللي باقي ما دازش عندي الصفحة الثانية يدوز ليله، تجبروا الرابط ديالها اول تعليق. المهم الاخوان ديالي، في هذا الفيديو ان شاء الله غنقيو السجنه ديال الدجاج وحتى ديال الحمام والطيور، عشان نقيو لهم الوكوره ديالهم ونولعوكم في الحميمات. شوف معنا الاخوان ديالي، السجنه ديال الدجاج رجعت مكرفسه بزاف. انا نهزهم ونرجعهم هنايا عشان نقي لهم البلاصة ديالهم، حيت لا خليتهم مطلوقين هنايا في السجنه غادي يمشيو ياكلوا لي البيض ديال هادي وهادي. خصنا نشوفوا البيض ديال الفروخه ديالها الاخوان ديالي، حيت دائما كياكلوه ولاد الحلال هاد، فلهذا نديهم ليهم. من بعد الاخوان، انا حيدتهم تمايا من السجنه ديالهم ورجعتهم هنايا كما كتشوف معنا، ودابا عاد تنقي لهم السجنه. واخيرا الاخوان ديالي، ساليت التنظيف ديال السجنه ديال الدجاج. شوف معايا، خرجنا من تمايا مصيبه. دابا الحمد لله السجنه رجعت نقية. دابا واحد السيد قال لي يعمل المقاطع باش يحيد هادشي هذا، المقاطع يمشي يرزي شي دجاجه ولا شي حاجة. عاد بالنسبة للناس كيقول لك واش جيب القنيه، القنيه الا جبتو هنايا راه صافي، راه الدنيا ترون. المهم دابا نرجعوا الدجاج، نرجعوه لبلاصتو، ننظفوه هنايا شوية ونطلقوا. من بعد ما جمعنا داك الشيء الاخوان ديالي، دابا نعطيو الدجاج هو الاولاني ياكل، ونطلقوا الحميمات يطيروا حتى يجيو، عاد نعطيهم اياه ديالهم، نعطيهم اياه. المهم باقي شي حاجة ديروا هاد الايام هادي، ما عمرنا العيش اللي كيعدلوها بحال ما عمرهم كلاوها، ها كيخلوني الشاك كنخوي لهم لا والو. مهيفين، ها الدجاج مهيف والو. دابا نمشيو نطلقو الدجاج ديالنا. طلقتو بوحدو الاخوان ديالي. علاش طلقتو بوحدو؟ باش كيتعلم يصاد الاخوان ديالي. بالعاني كنطلقو بوحدو الاخوان ديالي باش كيتعلم يصاد، شاف شي انثى كيتبعها كدا يهبط لعندو. بحال هكا كنت كنتعامل مع الاب ديالو حتى رجع كيجيب لنا تا هو الاناث، وحتى الاخ ديالو هذا اللي هنايا نبقى نتعامل معاه بحال هكا، كنبقى نطلقو غير بوحدو. الحمام ملي كيكون بزاف بيهم ما يهبط لك لا حمام لا والو، اما ملي كتطلق الذكر بوحدو كيجيب لك شي انثى. المهم ولا عاود سالم وكترجع الطلقة ماشي كنديوها. المهم دابا نطلقوا الحميمات ديالنا اللي جبنا عاود ساكن كتغوط للذكر باش يجمع على العش ديالها. احنا نطلقوهم دابا. داجي عاود اللهم بارك وزيد في ذلك. دابا الانثى ديالو دايرة البيض، عاود خصو يدبر الانثى اخرى. اللهم بارك. نطلقوا الذكر ديال هذيك الانثى ديال هاد الشمكر هذا ونتولعوا فيه عاوتاني. اللهم بارك وزيد في ذلك. هذا صراحة كيولع تا هو بالحق، ملي كنحيد له الانثى، ملي كيكون مع الانثى ما كيولع ما والو. ها هو اللهم بارك، ها هو كيما في المستوى. احنا نطلقوه ونتفرجوا الاخوان ديالي. اللهم بارك، كيما في المستوى كما قلت لكم. ها الهياجه. يا اخرين حضانين على البيض كما كتشوفوا معنا هنايا. هاي ديك العنيبره اللي جبتها نولعكم فيها بوحدها نوريكم الوصفات ديالها. هذا عاوتاني نخرجوه باش نعطيهم ياكل. انا اللهم بارك وزيد في ذلك. استقطيق معلم زاجل وكيستقطق. هاي الانثى هادي كتبين على الذكر ديالها. خرج هاد الشمشار هذا عاود هو الانثى ديالو. المشكلة الانثى ديالو فيها البيض، ها هو كما كتشوف معنا. اللهم بارك. غنخرجوا الانثى ديالو. ها طيروها الاخوان. ها الشيء، ها اللهم بارك. المهم هادشي هذا اللي كاين في هاد الفيديو. تحياتي لكم جميعا الاخوان ديالي.